هيجي لنا والله. والله طول ما احنا كده هيجي، طول ما الحواجز دي محطوطه هيجي لنا. لا ولا الثاني اللي جاي سنه. احنا في غزه. انا عديت دلوقتي مع برافه عشان الاسرائيليين. عدينا بقى خلاص بامانه الحمد لله. الحمد لله ان احنا عدينا. انت عايز. الحمد لله. عايز ايه؟ عايز بشم هوا فيه دخان، بشرب ميه فيها كلور وقرف، باكل اكل مسرطن. بنت خالتي عندها 20 سنه قد حضرتك ماتت بالسرطان. حرام كل اللي بيحصل ده اصلا حرام. كل اللي بيحصل لنا اصلا حرام. واحنا يعني هقول احنا لينا يد برضك عشان احنا ساكتين لحد دلوقتي. عارفه ساكتين ليه؟ عشان انا ما اقدرش اسيب المكنه وانزل اعتصم في التحرير. ليه؟ هاكل منين؟ طب اللي ورايا هتاكل منين اللي انا متجوزها؟ طب 500 جنيه بتوع ايجار الشقه هدفعهم منين؟ طب بلاش ده، ال 30 جنيه بتوع النور هجيبهم منين؟ ال 35 جنيه بتوع الانبوبه هجيبهم منين؟ لازم بقى افضل في المفرمه ومش فاضي اجيب حقي يجيبوا لي مين بقى؟ بلطجيه، او اللي هم بيقولوا عليهم بلطجيه، اللي هو واحد زي حضرتك كده وزي الاستاذ بلطجيه. ممكن يكون معاكي سنجه او ممكن يكون معاكي سنجه في البتاع. ما احنا بلطجيه، اصل احنا بلطجيه. ده احنا احسن. لا طول ما في زي مش هيبقى احسن. عارفه هيبقى احسن امتى؟ لو كله رمى المكنه دي ونزل بقى فعلا المكنه الحقيقيه شغاله، اللي هو لا، دي المكنه الحقيقيه اللي احنا نشغلها، ننزل ونجيب حقنا بقى.